من كل شر. اللهم اكتب لنا وللأمة الإسلامية من البركة والتوفيق والنصر والتمكين ما يفرح به كل مسلم على وجه الأرض. اللهم إنا نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا، ونستغفرك مما بتنا إليك منه ثم عدنا فيه. إخوة الإيمان في كل مكان، يرفع الأذان الأول المؤذن أحمد ابن علي نحاس. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة
والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وهكذا إخوة الإيمان في كل مكان ارتفع صوت الحق في النداء الأول لصلاة الجمعة، رفعه المؤذن أحمد ابن علي نحاس، وما زلنا نتواصل معكم في هذه الأجواء الإيمانية من جوار الكعبة المشرفة، وننقل لكم الصوت والصورة من هنا على الهواء مباشرة، صور إيمانية كثيرة تملأ أرجاء بيت الله الحرام، والذي امتلأ بالمصلين والطائفين والساعين والتالين للقرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمدك ربي ونستعينك ونستغفرك ونتوب إليك. سبحانك ربنا وبحمدك أمرتنا أن لا نعبد إلا إياك وبالوالدين إحسانا. بذلك قضى ربنا ووصانا. ربي لك الحمد العظيم لذاتك حمدا وليس لواحد إلاك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ملأ قلوب أهل الإيمان برا هتانا ورحمة وحنانا. وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدًا عبد الله ورسوله أشرف المرسلين رسالة وأفضل البشرية إنسانا، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الأولى كانوا بنعمة الله إخوانا، وعلى التقى والبر أنصارا وأعوانا.
والتابعين ومن تبعهم بإحسان يرجو جنات ورضوانا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله ربكم تبارك وتعالى واشكروه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واشكروه على نعمه الباطنة والظاهرة وعلى آلائه المتوافرة المتكاثرة، تفوزوا بخير الدنيا ونعيم الآخرة. الشكر يفتح أبوابا مغلقة لله فيها على من رامه نعم، فبادر الشكر واستغلق وثائقه واستدفع الله ما تجري به النقم. أيها المسلمون، في عصرنا الزاخر بالوقائع والمستجدات، اللاهث وراء طوفان الماديات، الراكض صوب تقانات الفضاء المذهلات، الوثاب حيال وسائل الاتصال المتعددات، يدور كل في فلكه ومداره وينشغل كل بشأنه وتسياره. وفي هذا الخضم المتلاطم والعباب المتراكم وفي هذا الخضم المتلاطم والعباب المتراكم تبرز قضية، ويا لها من قضية لو أنفق الإنسان فيها عمره لم يذهب سدى وهدرا، ولو كابد حياته من أجلها لصار أعز نفرا، وأنفذ بصيرة وأحد بصرا، بل أزكى خبرا وآرج خبرا. قضية غفل عنها فئام فلزم التذكير بها كل آن، قضية عظيمة دون مين، إنها يا رعاكم الله قضية بر الوالدين والإحسان إليهما أمواتا وأحياء، قربة ووفاء، ذخرا خالدا وجزاء. عليكم ببر الوالدين فإنها وصية مولانا وليس له ضد، وقارن شكر الوالدين بشكره، له المن والآلاء والحمد والمجد. معاشر المسلمين، وإذا كانت النفوس مجبولة على حب من أحسن إليها، فإن أعظم الناس إحسانا وأحقهم برا وحنانا الوالدان الكريمان. فبر الوالدين فريضة لازمة وفضيلة جازمة وصفة كم هي حازمة، وجوبها حتم مؤكد وأداؤها عزم مؤضد، لا عذر لأحد في جفائها أو التهاون في إبدائها. الدين والنقل والشرع والعقل والمروءة والنبل والرحمة والفضل ورد الجميل والإنسانية وبدائع الخصال السنية والخلال الكريمة والشمائل الشريفة روافد ودلائل للقيام على المراد المرغوب وأدائها على الوجه المطلوب. ولقد تكررت الوصية في كتاب الله تعالى في حق الوالدين في مواضع عديدة وآيات مجيدة. قال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. وقال سبحانه: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. قال الإمام الطبري رحمه الله: أي وصاه فيهما بجميع معاني الحسن، وأمر في سائر الناس ببعض الذي أمره به في والديه، فقال: وقولوا للناس حسنا، يعني بذلك بعض معاني الحسن. وبر الوالدين منهج رباني تمثله الأنبياء والمرسلون وهرع إلى شرفه الكرام والصالحون. يقول تعالى عن عيسى عليه السلام: وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. ويقول عن يحيى بن زكريا عليهما السلام: وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. والدعاء لهما أحياء وأمواتا دأب المؤمنين المتقين. يقول تعالى عن نوح عليه السلام: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. وقال عن إبراهيم عليه السلام: ربنا اغفر لي ولوالدي
وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. إن للوالدين حقا علينا بعد حق الإله في الاحترام، أولدانا وربيانا صغارا فاستحقا نهاية الإكرام. إنهما بهجة الحياة وزينتها وأملها الباسم وقيمتها، بأنسهما تتبدد الكلوم وبعطفهما تتقشع الغيوم، وبفيض دعائهما المحن أن تدوم. وفي مشكاة النبوة المحمدية يأتي بر الوالدين قرينا للصلاة عمود الإسلام، ومتقدما على الجهاد ذروة سنام الإسلام. في الصحيحين عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. ففاق بر الوالدين الجهاد والدخول في معامع القتال والجلاد. ويشهد لذلك ما في الصحيحين أيضا أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنه في الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد، لأن برهما يجمع من المحاسن أرفعها ومن المحاب أنفعها. هذان من ليس بعد الله غيرهما يرجى رضاه ولا يعصى ببهتان، فلا تقل لهما قولا يسوءهما واخفض جناحك من ذل وعرفان. إخوة الإيمان، لقد قرن الله عز وجل حق الوالدين بحقه سبحانه، وما ذاك إلا لعظم حقهما وكريم فضلهما. قال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال سبحانه: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. قال ابن عباس رضي الله عنهما: نزلت 3 آيات مقرونات ب3، وذكر منها: ووصينا الإنسان بوالديه، إلى قوله سبحانه: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. فمن لم يشكر لوالديه لم يشكر الله عز وجل. ولقي ابن عمر رضي الله عنهما رجلا في المطاف يحمل أمه على ظهره يطوف بها، فقال: يا ابن عمر، أتراني جزيتها؟ قال: ولا بزفرة واحدة. رواه البخاري في الأدب المفرد. تحرى بر الوالدين فإنه فرض عليك في سر وإعلان. أمة الإسلام، وإن بر الوالدين ليتأكد شهوده ويعظم وروده، وتتفق عن محض البر وروده عند المرض والسقم ودواعي الإدناف والهرم، بل إنه يستمر حتى بعد الوفاة ابتغاء نيل أعلى الدرجات. روى الإمام أحمد في مسنده عن أبي أسيد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رجل من الأنصار: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ قال: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. وعن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا من الأعراب لقيه بطريق مكة، فسلم عليه عبد الله بن عمر وحمله على حمار كان يركبه وأعطاه عمامة كانت على رأسه، فقال ابن دينار: فقلنا له: أصلحك الله، إنهم الأعراب وإنهم يرضون باليسير. فقال عبد الله: إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أبر البر صلة الولد أهل ود أبيه. رواه مسلم. أمة البر والإحسان، إن بر الوالدين حق أصيل وفرض أثيل لا معدى عنه ولا تسويف ولا تسويل، حقيق في المسرات والملمات وفي جميع مراحل الحياة. وإن عاتباك لإصلاحك استندارا فكم نحلوك صادق الدعاء
بالتوفيق سرا وجهارا. برهما واجب والإحسان إليهما متعين، وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. في الصحيحين عن أسماء رضي الله عنها قالت: قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: إن أمي قدمت وهي راغبة، أفأصل أمي؟ قال: نعم، صلي أمك. متفق عليه. هذا في حال الشرك، فكيف بما دون ذلك؟ إن جاهداك على شرك فقل لهما خيرا، ولا طاعة تأتي بعصيان، واطلب من الله أن يرأف بحالهما، وأن يزيد عطاء دون نقصان، وأن يقود إلى الإسلام قلبهما، وأن يكافئ في جود وإحسان. ولنا في السلف خير مثال وأحسن مقال. فعن الزهري رحمه الله قال: كان الحسن بن علي لا يأكل مع أمه، وكان أبر الناس بأمه، فقيل له في ذلك فقال: أخاف أن آكل معها فتسبق عينها إلى شيء من الطعام وأنا لا أدري فآكله فأكون قد عققتها. وهذا أبو هريرة رضي الله عنه يبصر رجلين فقال لأحدهما: من هذا منك؟ فقال: إنه فلان أبي. فقال: لا تسميه باسمه ولا تنادي أباك باسمه، فلا تقل يا فلان، بل تسميه بصفته، فتقول يا أبي أو يا أبتاه. فاعتبر أبو هريرة رضي الله عنه هذا عقوقا، وهذا من تمام الأدب والبر. وكان أبو هريرة رضي الله عنه إذا ابتدر الخروج من بيته وقف على باب أمه فقال: السلام عليك يا أماه ورحمة الله وبركاته، فتقول: وعليك السلام يا ولدي ورحمة الله وبركاته، فيقول: رحمك الله كما ربيتني صغيرا، فتقول: رحمك الله كما بررتني كبيرا. وإذا أراد أن يدخل صنع مثل ذلك. الله أكبر، الله أكبر، ما أروع هذا البر وهذا الأدب. وويم الله إنه أرجح من النضار والذهب في نموذج مشرق متألق من نماذج حضارتنا الإسلامية ومحاسن ديننا الحنيف الذي بلغ الثريا في رحمته وبره وسماحته واعتداله، ولا مقارنة في ذلك بينه وبين الحضارة المادية المعاصرة في النظرة إلى الوالدين والأسرة والتمرغ في الثرى ورميهم في دور الرعاية الاجتماعية. ثم أين هذا من بعض صور العقوق المأساوية المعاصرة التي وصلت عياذا بالله إلى حد القتل في صور يائسة تنم عن قلة الديانة وتئم منها الفضيلة وتبكي منها الشهامة والمروءة حين تجف المشاعر وتموت الضمائر وتجمد الأحاسيس عند هؤلاء المفاليس. وكأن لسان حال والديهم كما قال الأول: غلوتك مولودا وعلتك يافعا، تعل بما أحني عليك وتنهل، فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل، جعلت جزائي غلظة وفظاظة كأنك أنت المنعم المتفضل، فليتك إذ لم ترع حق أبوتي فعلت كما الجار المجاور يفعل. إن أعظم ما ينشده المسلم رضا ربه جل وعلا ورضا الإله تعالى في رضاهما. فعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رضا الرب في رضا الوالدين وسخط الرب في سخط الوالدين. رواه الترمذي وصححه ابن حبان والحاكم. أوسعهما برا ولا تنهرهما وامنحهما قولا كريما واشكري، واخفض جناحك رحمة لكليهما، تمهد لنفسك لو فعلت وتذخري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما،
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بهدي سيد المرسلين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين من كل خطيئة وإثم فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالبر وأداء الحقوق ونهانا عن القطيعة والعقوق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من يطمع في رضاه وإلى جنته يتوق، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ما تعاقب الجديدان بين غروب وشروق. أما بعد فاتقوا الله عباد الله وأدوا حقه كما أمركم وإياكم وعقوق الوالدين، فقد نهاكم المولى عن ذلك وحذركم. فعن أبي بكرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قلنا بلى يا رسول الله. قال الإشراك بالله وعقوق الوالدين، متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال رغم أنف ثم رغم أنف من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة، رواه مسلم. فليعتبر من يجفو أمه وأباه اتباعا لأنانيته وهواه، وليخفض لهما جناح الذل والانعطاف وعظيم البر والإتحاف. عباد الرحمن، وليكن منكم بحسبان أن أشد الأمور وقعا على النفوس فقد الأقربين والمحبين، ويعظم الخطب حين يكون الفقد للوالدين أو أحدهما. إن فقد الوالدين مصاب جد جلل ورزء أشد وقعا من الأسل، يهدم الركن الوثيق ويصوح الروض الوريق ويرد الفؤاد والأكباد ويبعث على اللوعة والأسى والسهاد. وما العزاء إلا جميل الصبر وصادق الاحتساب ومرتقب الأجر والثواب من الكريم الوهاب. فإنا لله وإنا إليه راجعون، استسلاما لقدره وقضائه ورغبا في مغفرته وإرضائه. لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، إيمانا بقضائه وقدره ورضا بحكمه في صفاء الأمر وكدره. والحمد لله أن جبر مصابا وفتح للصبر أبوابا. إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع وإنا لفراق والدينا لمحزونون، وإن مما يبدد الأسى والأحزان ويخفف المصاب ويبعث على السلوان صادق العزاء ونبيل المواساة بإسراع من ولي أمر كريم مطواع ومحب داع مطواع وقريب مواسٍ ملتاع. لا حرم الله الجميع أجره وثوابه في تلاحم فريد وتآخي رشيد ليس بمستغرب على أبناء المجتمع المسلم بفضل الله. ولقد أعنت على فراق أحبتي لما علمت فراقهم لي أنفع. يا أيها القمر المغيب وهو في أفق الجوانح والسرائر يطلع، قد كنت أجزع من مرارة فقدكم فالصبر أفضل ما إليه يرجع. رحمهم الله وأكرم مثواهم وجعل جنات النعيم مقرهم ومأواهم، ونفعهم بإيمانهم وتلقاهم بروح الفردوس وريحانه، وجعلهم في المهديين ورفع درجاتهم في عليين وخلفهم في عقبهم في الغابرين. اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا أمواتا وأحياء، اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره على عبادة وعمل صالح،
ومن كان منهم ميتا فأمطر على قبره شآبيب الرحمة والرضوان والعفو والغفران، واجعل قبره روضة من رياض الجنان يا كريم يا منان. ألا فاتقوا الله عباد الله في بر الوالدين، الله في البر والصلة والإحسان.